يعني ملك. يا جماعة تعالوا بعد 10 دقايق. تعالي هنا كده. الله، تحفة تحفة جدا. لا لا، سيبها في الحلة ما ترفعهاش. ما شاء الله عليك يا ملك، طريقتك حلوة وفظيعة. احنا ما زودناش مية خالص يا جماعة كده لسه. لحد ما تاخد لون كده تشلوحوها تشلوح تقلبوها. دايبه دوبان. مش عايزه اقول لكم، دي الفراخ مدخنه بقى، يعني دي مدخنه، دي بتتفتفت. صباح الخير، صباح الهنا، صباح السعادة، أجمل صباح على أجمل متابعين في الدنيا. ربنا يديمكم نعمة في حياتي. متشكرة جدا لكل الناس الجميلة اللي دخلت في القناة، ربنا يديمكم نعمة في حياتي. متشكرة جدا ليكم، والله العظيم 3 جميلكم ده على راسي. النهاردة يا جماعة روتين حلو وفظيع ولذيذ ومليان ببركة ربنا كده، وكله خير وكله نشاط وكله حيوية ما شاء الله كده. شايفين المعزات كبروا وبنرضعهم بقى، وتعالوا نشوف هنعمل اليوم الحلو اللذيذ ده ازاي. واول حاجة كده نصلي على النبي كتير علشان خاطر النهاردة الجمعة، واستغفر ربنا كتير، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بقى نحط حته الاشتراك الصغنطوط وحته اللايك الاجمل من ايد اجمل ستات في الدنيا. النهارده كده انا بعمل ايه؟ رحت على الجرن بسرعه بسرعه، طبعا الصبح بدري ما شاء الله كده، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. انا هعمل العلفه بتاعه البط، تمام، والمعيز والحصانه. المهم ان انا بعمل لهم علفه كده وبسيبها في البرميل اللي حضراتكم هتشوفوه دلوقتي. انا هنا كده كان معايا شكاره من السرس، تمام. وهنا كمان معايا شكاره من الرد، تمام. ومعايا كمان شكاره ايه، ما شاء الله كده، شكاره ذره مطحون من اللي احنا يعني يا حبايبي اللي مشتركين معايا في القناه من زمان لو فاكرين، واحنا كنا زارعين الذره ده وكنا بنلمه من الارض كده. المهم ان احنا نشفناه وبناخده نطحنه زي ما هو كده، فين؟ في المطحنه، او هم بيسموها المطحنه. المهم زي ما انتوا شايفين فضلت اقلب ده كله على بعضه. يا رب تدينا الصحة والعافية وتديم علينا الصحة والعافية يا رب العالمين. وهنا بقى عمالة شغالة كده بإيدي وبرجليا زي ما انتوا شايفين، عمالة اقلب ده كله في بعضه وبعينه كده في البرميل. وما شاء الله كده ببل العيش وبروح ضيف عليه الحاجات دي، بيوفر عليا كتير. بدل ما اخد من الشكارة دي شوية ومن الشكارة دي شوية، لا قلت اروح اعمل التقليبة الحلوة التمام المحترمة دي. وبنعينها كده زي ما انتوا شايفين، وبنبل العيش بتاعنا وبنحط عليه على طول. هنا بقى المعزات يعني كانوا جعانين. المهم ان احنا جينا ايه علشان نرضعهم. طبعا برضعهم الصبح بدري لان هم لسه مش عارفين يرضعوا، هم لسه ايه يعني، لسه طبعا لسه صغننين كده، عندهم يوم او 2. فالمهم ان احنا بنحاول ان احنا نقف معاهم كده ونرضعهم. طبعا بنغسل الاول صدر المعزه كده زي ما انتم شايفين بشويه ميه، ما جبتش المقطع ده كده، وبعدين علشان طبعا لو عليه اي ترابه اي حاجه، وبعدين بنروح مرضعينهم كده، تمام. خلصنا كده ورضعت المعزات، وبعلف بقى البط بتاعي وبعلف الفراخ وبعلف الحاجه كده بسرعه بسرعه بسرعه. الله اكبر، الله اعظم، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. طبعا الظهر بيدن، يا رب كده الفيديو ينزل لكم على المغرب يا رب العالمين، ويكون فيديو حلو لذيذ على قلوب حضراتكم. وعاوزه اقول لكم يلا ناخد شويه حماس من بعض وشويه نشاط. طبعا اكيد كلنا بننشط بعض، ومش عارفه صوتي متغير ليه تاني، شكلي هاعيه تاني ولا ايه؟ مش عارفه، دور البرد مش عايز يسيبني السنه دي يا ربي. المهم طبعا لازم ناخد حبوب زنك يا جماعه، علشان احنا اللي ناخد حبوب زنك، سيبوكم الحبوب بتاعه البط دي علشان خاطر بترفع المناعه عندنا شويه. المهم ان انا هنا طبعا في ايه برد وفي دوشه اليومين دول والبط بيموت ومش عارفه ايه. فانا بجيب الحبوب اللي هي التروميسين، ال3 حبايات ب5 جنيه من الصيدليه البشري. بحط الحبايه على نص الجيركن ده كده ميه، وبروح حط عليها غطيين دواء انتينال، 2 غطا انتينال من اللي هو ازازه الانتينال اللي هي ايه البشري برضو، تمام. يا رب الشرح بتاعي يكون سهل وبسيط كده على حضراتكم، واكون ضيفه خفيفه عليكم يا رب العالمين. ولو نسيت تحطي لي لايك حطي لي اللايك بتاعي، ولان اللايك اللي بيرفع الفيديو وفي ناس كتير بتشوفه، تمام. هنا طبعا حطيت الدواء للبط والفراخ، وكمان المعيز بتشرب معاهم. وهنا بقى بنجيب بطايه كده علشان نذبحها، كان يوم خميس كده مش فاكره. المهم ان احنا يعني مش هنعمل بقى ان احنا مش هناكل اليوم الخميس، لا ربنا يوسع علينا وعلى الناس كلها.
الناس كلها بتعمل والناس كلها بتاكل والناس كلها بتشرب. يا رب تديم علينا الصحة والعافية ويتوسع علينا وعلى الناس كلها يا رب، وترزق كل من كان. نضفنا بطتنا بسرعة وروحنا بيتنا. بحب اشوحها كده بشوية مية، شوية مية بحب اشوحها ببصلاية بطماطماية بقرن فلفل وشوية ورق لورا وشوية فلفل اسود وشوية ومكعبين مرقة كده وحباية طماطم. تمام. بشوحها وبغلي المية على العين التانية حوالي نص ساعة، وبعدين بروح ضايفة المية. هنا بقى تعالوا نعمل اجمل كوكتيل او اجمل عصير او اجمل اي حاجة زي ما تسموه. كان معايا شوية فراولة وحباية تفاح عليهم وحوالي يعني هقول نص كيلو موز. تمام. رحت مقطعهم كده زي ما انتوا شايفين، وجبت يجي مثلا 6 حبايات فراولة او 10 حبايات على كوبايتين لبن او كوبايتين حليب، ورحت نازله عليهم بنص كوباية سكر وظرف فانيليا. ضربت ده كله على بعضه وهنضيفه على شوية الفواكه اللي احنا عملناهم دول. عايزه اقول لكم ان دي اجمل حاجه انا اكلتها في حياتي، خطيره ما شاء الله. بنسيبها كده اللبن يتشرب وهي تشرب من اللبن واللبن يشرب من التفاح والحاجات دي، وبنسيبها كده. لو انت هتاكلي منها اخر اليوم بتروحي حد عاملاها من الصبح بدري او من الظهر ساعه ما بتصحي، وبتسيبها ساعتين 3 بتبقى زي القمر بالظبط. البطايه بتاعتنا اتشوحت زي ما حضراتكم شايفين، ضفت لها الميه بعد نص ساعه بسيبها تتشوح كده واشربي اجمل شوربه. كان هنا عندي شويه طماطم مسبكين، قلت اما اعمل لهم شويه محشي. غسلت كده ولعت عليهم بدلهم حوالي غلوتين كده على النار لان هم مسبكين اصلا. ضفت لهم شويه زيت وبصلايه، وكمان رحت غسله الرز بتاعي بسرعه نشفتهم الميه او صفيتهم الميه، ورحت نازله عليه. بحب اديله تشويحه كده مع الصلصه. طبعا بتضيفي بهارات المحشي، بتضيفي شويه كمون شويه كزبره مكعب مرقه شويه الملح بتوعك وشويه سكر صغننين علشان خاطر الحموضه اللي في الطماطم. تمام. طبعا كنت بعد ما شوحت الرز كده مع الصلصه بتاعتي كنت مجهزه معايا شويه بصل حلوين محترمين ولاد ناس، دعكتهم بشويه فلفل اسود وبروح ضايفاهم على الرز بتاعي طبعا. والخضره زي ما انتوا شايفين كزبره وشبت كده، وكان يوم عسل ويوم قمر. هنحشي كده المحشي بتاعنا. رحت جايبه ما شاء الله كده، كان عندي شويه خضره محشي او الخضره اللي هي فضلت العيدان اللي هي اللي انت بتقصيها في الاول من الخضره اللي هي بتبقى طويله دي. ضفتها كده في الارضيه بتاعت الحله وعليها شويه قرون كده سبايس حرقين، وهبدا الف المحشي بتاعي كده. تمام. لفنا الحله بسرعه زي ما انتوا شفتوا. كانت الشوربه بتاعتي غليت ما شاء الله كده، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. وكمان ضفتها بقى كده على المحشي بتاعي على مكعب مرقه على شويه ملح. تمام. وخلاص كده يومنا الحلو اللذيذ خلص طبعا ببركة ربنا. والبت ملوكة هتيجي دلوقتي تعمل لنا شوية فراخ كده حلوين. يا جماعة عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده بقى هنعمل ايه؟ فراخ مدكنة بعرقها، يعني مش هنحط مية عليها خالص. والله الطريقة دي بتاعت مين؟ الطريقة دي بتاعت مين بقى؟ بتاعتك. هنعمل بقى جوانح البصل وطماطم. ماشي يا لوك. بصلايه وطماطم. وهننزل. بصي يا ولاد، احنا البطايه اللي انا عملتها بصراحه يعني اول مره في حياتي قلت نوفر النهارده دول معاه. هنعمل بقى السكر دوت عشان البصل يتكرمل. عشان الطماطم. ماشي يا لوك. ودي بهارات فراخ. بعدين انجزي. ودي بهار اسود. سامعين يا ولاد؟ بهار اسود مش عايزه اغلط. حطي مرقايه يا ملوكه يا عسوله. ومرقايه دغدغوه. مش عايزه اتكلم عن نفسي كتير. وورقتين بس 3 ماشي. وهننزل بالدبابيس. قولي لهم بقى انت عملتوا ايه في الفراخ؟ شكشكناها بالشوك. ماشي. دي كمان ودي كمان. ولحظه بقى لحظه. يلا يا لوكا. خلاص ده كله في بعض. ما شاء الله عشتي وشفتك يا بنتي بتطبخي ما شاء الله. أول مرة في حياتي. هنغطيهم وبعد 10 دقايق. ماشي 10 دقايق. هنا بقى يا ولاد انا مولعه على البطايه اهو، وكمان على شويه المحشي القمر، ويومنا هيبقى زي القمر ان شاء الله. انسه ملك يا جماعه تعالوا بعد 10 دقايق. تعالي هنا كده. الله تحفه جدا. لا سيبها في الحله ما ترفعهاش. ما شاء الله عليك يا ملك،
طريقتك حلوه وفظيعه. احنا ما زودناش ميه خالص يا جماعه كده لسه. لحد ما تاخد لون كده تشلوحوها تشلوح تقلبوها. ايه تاني يا ملك؟ بقى هنعمل كده خلاص بقى يعني. بصوا دي ما حدش عارف التركه دي، هي استوت خلاص يعني نص سوا كده. وبعدين هتنزلوا بقى ببصلايه جوانح عليها علشان ما فيش شوربه. ماشي. فدي هتبقى ايه بديل الشوربه. البصلايه دي لحظه بس والله هتبقى حلوه. دي هتبقى ايه زي صوص كده حلو. ماشي. حطوا معلقه سكر، معلقه شاي على يعني معلش. المعلقه اللي بنصب بها الشاي اعملوا بها معلقه سكر. ماشي ماشي كده خلاص. طبعا زي ما انتوا شايفين كده ملوكة العسل عملت لنا الفراخ بتاعتنا. انا بصيت لقيت الفرخه البطه كشت، طب مش هتكفينا. المهم ان انا عملت جنبها كانوا حوالي وركان او 3 كده. ربنا يوسع علينا وعلى الناس كلها. هنا المحشي بتاعي كان استوى كان زي الفل، والفراخ ملك عملتها بطريقه حلوه والله العظيم طعمها كان خطير. خلصنا غرفنا الاكل بتاعنا او حطينا الاكل بتاعنا، كان النور بقى طفى، كان النور قطع كده في اللحظه دي. المهم ان احنا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. برضو صورت معاكم علشان اوريلكم شكل الاكل وشكل الحلويات. كان يوم حلو، كان يوم لذيذ، وكان يوم كله دفى، وكان يوم كله حب كده، وكان يوم جميل. طبعا بحب ادخل المطبخ واعمل كل حاجه ترضي ولادي. ربنا يخليكي لولادك، انت النعمه بتاعتهم، انت النعمه اللي في حياتهم. ربنا يخليكي ليهم وتقدري تسعديهم كده على قد ما ربنا يديك يا رب العالمين. بقول لكم الفراخ كانت حلوه جدا جدا والله. بصوا هي اول مره ملك بصراحه تدخل المطبخ، هي شطوره بتدخل معايا بقى بتتعلم مني. فالمهم كده عايزاكم تحطوا لنا لايك وتحطوا لنا اشتراك بعد اذنكم، واسفه جدا ليكم ان كنت بطلب منكم الطلب ده كتير، بس عايزه القناه تكبر. متشكره جدا ليكم واستنوني في فيديو جديد.